بسم الله الرحمن الرحيم. يا شافي الأمراض، يا سابغ النعم، يا حافظي في غربتي، يا دافع النقم، يا حافظي في غربتي، يا رازق البشر، يا حافظي في غربتي، يا شافي الأمراض، يا بارئ النسم، يا حافظي في غربتي، يا جامع الأمم، يا حافظي في غربتي، يا شافي السقم، يا حافظي في غربتي، يا شافي الأمراض، يا عظيم الشان، يا حافظي في غربتي، يا شفيق يا رفيق، يا حافظي في غربتي، يا جامع الشتات، يا حافظي في غربتي، يا شافي الأمراض. حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل. رب اغفر لي وهب لي ملكا لا ينبغي لأحد من بعدي، إنك أنت الوهاب. سبحان الله أبد الأبد، سبحان الله الواحد الأحد، سبحان الله الفرد الصمد، سبحان الله الذي رفع السماوات بغير عمد، المتفرد بلا صاحبة ولا ولد. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين. اللهم إني أسألك باسمك الأعظم الذي إذا دعيت به أجبت وإذا سئلت به أعطيت، أسألك بأني أشهد أنك أنت الله لا إله إلا أنت الأحد الصمد، لا إله إلا أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، أن تغفر لي ذنوبي إنك أنت الغفور الرحيم. يا شافي الأمراض، يا سابغ النعم، يا حافظي في غربتي، يا دافع النقم، يا حافظي في غربتي، يا رازق البشر، يا حافظي في غربتي، يا شافي الأمراض، يا بارئ النسم، يا حافظي في غربتي، يا جامع الأمم، يا حافظي في غربتي، يا شافي السقم، يا حافظي في غربتي، يا شافي الأمراض، يا عظيم الشان، يا حافظي في غربتي، يا شفيق يا رفيق، يا حافظي في غربتي،
يا جامع الشتات يا حافظي في غربتي يا شافي الأمراض حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل رب اغفر لي وهب لي ملكا لا ينبغي لأحد من بعدي إنك أنت الوهاب سبحان الله أبد الأبد سبحان الله الواحد الأحد سبحان الله الفرد الصمد سبحان الله الذي رفع السماوات بغير عمد المتفرد بلا صاحبة ولا ولد آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين اللهم إني أسألك باسمك الأعظم الذي إذا دعيت به أجبت وإذا سئلت به أعطيت أسألك بأني أشهد أنك أنت الله لا إله إلا أنت الأحد الصمد لا إله إلا أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد أن تغفر لي ذنوبي إنك أنت الغفور الرحيم يا شافي الأمراض يا سابغ النعم يا حافظي في غربتي يا دافع النقم يا حافظي في غربتي يا رازق البشر يا حافظي في غربتي يا شافي الأمراض يا بارئ النسم يا حافظي في غربتي يا جامع الأمم يا حافظي في غربتي يا شافي السقم يا حافظي في غربتي يا شافي الأمراض يا عظيم الشان يا حافظي في غربتي يا شفيق يا رفيق يا حافظي في غربتي يا جامع الشتات يا حافظي في غربتي يا شافي الأمراض حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل رب اغفر لي وهب لي ملكا لا ينبغي لأحد من بعدي إنك أنت الوهاب سبحان الله أبد الأبد سبحان الله الواحد الأحد سبحان الله الفرد الصمد سبحان الله الذي رفع السماوات بغير عمد المتفرد بلا صاحبة ولا ولد
آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين. اللهم إني أسألك باسمك الأعظم الذي إذا دعيت به أجبت وإذا سئلت به أعطيت. أسألك بأني أشهد أنك أنت الله لا إله إلا أنت الأحد الصمد لا إله إلا أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد أن تغفر لي ذنوبي إنك أنت الغفور الرحيم. يا شافي الأمراض يا سابغ النعم يا حافظي في غربتي يا دافع النقم يا حافظي في غربتي يا رازق البشر يا حافظي في غربتي يا شافي الأمراض يا بارئ النسم يا حافظي في غربتي يا جامع الأمم يا حافظي في غربتي يا شافي السقم يا حافظي في غربتي يا شافي الأمراض يا عظيم الشان يا حافظي في غربتي يا شفيق يا رفيق يا حافظي في غربتي يا جامع الشتات يا حافظي في غربتي يا شافي الأمراض. حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل. رب اغفر لي وهب لي ملكا لا ينبغي لأحد من بعدي إنك أنت الوهاب. سبحان الله أبد الأبد سبحان الله الواحد الأحد سبحان الله الفرد الصمد سبحان الله الذي رفع السماوات بغير عمد المتفرد بلا صاحبة ولا ولد. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا
ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين اللهم إني أسألك باسمك الأعظم الذي إذا دعيت به أجبت وإذا سئلت به أعطيت أسألك بأني أشهد أنك أنت الله لا إله إلا أنت الأحد الصمد لا إله إلا أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد أن تغفر لي ذنوبي إنك أنت الغفور الرحيم